السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال ان شاء الله يا ربي. نهار جديد وفيديو جديد على القناة، بالطبع ما كنساكمش، كان دائما كنجيب لكم الجديد ديال الموديلات ديال القفطان والتكشيطه لسنه 2023، الموديلات اللي دارجين على الموضة. كيف ما كتشوفوا معايا حطيت لكم تشكيله متنوعة باش نرضي بها جميع الاذواق، لا من ناحية الخياطة، لا من ناحية ديال الطرز، لا من ناحية التنبات. المهم درت لكم تشكيله متنوعة باش كنرضي بها جميع الاذواق. وكنقول لكم اخوتي الا عجبكم la vidéo ديالي ما تبخلوش عليا بال like والاشتراك وتفعيل الجرس باش تكبر قناتنا ان شاء الله يا ربي وتزيد القدام وتبقاو دائما توصلوا بالجديد. وكنشكر المشتركين سواء قدام ولا جديد، كنقول لكم شكرا والله يخطيكم عليا وشرفتوني على القناة، وبكم غتكبر عائلتنا ان شاء الله يا ربي. وما كننساش بالطبع الجالية المغربية سواء داخل ارض الوطن او خارج ارض الوطن. كنقول لك اختي ولا خويا الا كنتي كتشوف la vidéo ديالي حتى هنا كنقول لك شكرا لك بزاف بزاف على المشاهدة ديالك وعلى الدعم ديالك والله يخطيك. وما تنساش تخلي لي شي تعليق يكون محفز، وال partage مع الاصدقاء والاهل والاصحاب باش كتعمل الفائدة ديالنا، باش دائما دائما تبقاو توصلوا بكل ما هو جديد. كيف ما كتشوفوا معايا عندنا هذا الموديل هاد التكشيطه، يعني كل واحد وشنو تيعجبو. انا درت لكم واحد التشكيلة متنوعة باش تشوفوا كل واحد شنو تيعجبو. كاين اللي كتعجبو الخياطة، كيف ما كتشوفوا معايا هاد القفطان في ال gris، الخياطة ديالو جات زوينة مخزنيه، شي حاجة اللي هي زوينة يعني مصغبين. حتى السمطه ديالو يعني كتجي بحال الشكل ديال بالخياطه كتجي. كاين اللي كيتعجبو التكشيطه كيف ما كتشوفوا معايا هكا التكشيطه يعني عامرة حتى هي مخزنيه مع الجناب هابطة. وعندنا عاوتاني هاد القفيطنات، شوفوا هاد الحمر وهاد الكحل كيفاش جا زوين بالسفيفه ومنبت من الكمام ومن الصدر. كيف ما كتشوفوا معايا هابط عينو عقده حتى لتحت ومع الجناب. كيف ما كتشوفوا معايا تاني دايرين له عينو عقده. انا كنحط لكم هاد الموديلات حتى نتوما تستافدوا كتديو فكرة، كاين اللي كيبغي يخيط ولا شي حاجة، كيبغي يخيط شي قفطان ولا شي حاجة كيبقى حاير. فيما يخص هاد القفطان كيف ما كتشوفوا معايا ديال الجوهرة، انا حطيت لكم باللوينات ديالو. هنا عندنا مخدوم بالصنعه كيف ما كتشوفوا معايا عينو عقده، راه جوهره كل واحد وباش كيخدمها. اكثر كاين اللي كيخدمها بالراندا، ولكن هي بصراحة الله كتطلع هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا هنا مخدومة بالاميره. وبالطبع كيف ما كتشوفوا معايا هاد القفيطنات هادو بالطرز. هنا كاين اللي كيعجبو قفيطن هكا بلا حزام كيجي مطلوق زوين هكا. وشوفوا معايا هاد التكشطه عاوتاني يا لاله ديال الثليجه ديال المبره كيف ما كتشوفوا معايا في الصفيفر والزيتي، طلعت غاية في الروعة. انا قلت لكم كنحط لكم تشكيله متنوعة باش كل اللي كيبغي شي موديل او لا شي حاجة يدخل يلقاه عندنا هنايا. اللي بغى يستافد ولا بغى يخيط شي قفطان ولا شي تكشيطه ولا شي حاجة وتيبقى حاير، انا حطيت لكم الموديلات تستافدوا منهم. هادو موديلات للاستفادة بالطبع. هنا عشاق اللي كيبغيو قفيطنات منبتين، شوفوا هاد القفيطن الابيض كيفاش جا معايا، كيفاش جا مخيط كيف ما كتشوفوا معايا بالذهبي وعينو عقده حتى لتحت. وبالطبع هاد التكشطات ديال الثليجه اللي هما الثليجه مبره كيطلعوا غاية في الروعة، كيجيو في اللبسه يا سلام، شي حاجة زوينة. وراه الاميرة اللي بغيت ن insister عليها هي الخياطة ديال الاميرة. كيف ما كتشوفوا معايا الاميرة راه هي ولات الدارجة. شوف معايا عاوتاني هاد القفيطه. فيما يخص الخياطة كتبقى يعني على حسب الاختيار. حنا كنحطوا تشكيله متنوعة، كاين اللي كيعجبو القفطان كيف ما كتشوفوا معايا بحال هكا عامر، كاين اللي كيعجبو القفطان عامر، كاين اللي كيبغي خياطة خفيفة. انا حطيت لكم تشكيله يعني متنوعة. يعني اللي عجبته شي حاجة غيلقاها في هذا الفيديو هذا. غير كل الواحد كيشاهد هذا الفيديو هذا يتبعه من الاول حتى الاخير، راه فيه موديلات بزاف بزاف باش يستافد. كيف ما كتشوفوا معايا، شوفوا هنا فهاد القفطان، فهاد التكشيطه عفوا، شوفوا عاوتاني معايا هنايا هاد القفيطه اللي هو منبت وفي نفس الوقت يعني الطرز وتنبات بجوج. كاين عشاق ديال الطرز، كاين اللي كيبغي التكشيطه منبته، كاين اللي كيبغي غير هكا الخياطة، على حسب الاذواق كتختلف. شوفوا هذه تبارك الله متقل، هذا الصاري في البيض ديال العريسات، شي حاجة اللي هي زوينة زوينة. وبالطبع كتبقى الثليجه، كيف ما قلت لكم كتبقى الثليجه هي اللي هذا العام ديال 2023 هي اللي ترجع على الموضة. كيف ما كتشوفوا معايا كتجي غاية في الروعة في اللبسه ديالها ولا في كلشي كتجي هماويه بصراحة. الثليجه راهي كتجي هماويه. هنا هادو قفيطنات خفيفين كيف ما كتشوفوا معايا، هادو هنا قفيطنات منبتين من الصدر، هابطين عينو عقده حتى لتحت. الكميمات هنا مصاغبين كميمات 3 كار. انا حطيت لكم قفيطنات حطيت لكم، كاين اللي منبت ثقيل، كاين اللي خفيف. هنا طرز وتنبات مدخلين جوج. شوفوا معايا هنا عاوتاني هاد القفيطان في الزريره كيفاش طلع، هنا خفيف حتى هو جا زوين، مدخلين فيه خياطة وتنبات. هادو موديلات ديال التكيشطات كيف ما كتشوفوا معايا، يعني اللون في اللون كيجيو، وهي بصراحة الله اللون في اللون راه كيجي زوين. شوفوا معايا هاد القفيطنات زوينين بصراحة الله، انا شخصيا عجبوني وعجبتني حتى الخياطة ديالهم. كنبغي نشارك معكم هاد الموديلات كنستافدوا كاملين. هنا قفطان كريب كيف ما كتشوفوا معايا، مصغبين له اليدين ديال الثليجه، خياطة مخزنيه، وبالطبع زواق المعلم. راه زواق المعلم لسنه 2023 راه هو اللي ولا دارج حتى هو الخياطة ديال الاميرة، هما اللي درجين لسنه 2023. شوف معايا هاد التكشطه عاوتاني هماويه جات في اللبسه، تفنه منبته، يعني خياطة وتنبات. حتى التنبات راه ولا دارج. بصراحة الله الخياطة ما كديموضاش، واخا كديموضا كتولي ترجع عاوتاني. انا كنشارك غير معكم الموديلات تستافدوا منهم، كتاخذوا نتوما فكرة. حتى الانسان اللي بغى يصغب شي حاجة ولا يخيط ولا شي حاجة تيكون يعني واخد فكرة. كاين اللي كيسكاني مثلا الموديل وتيمشي يخيط عليه، هذا ما كان. وكنقول لكم اخوتي الى عجبكم la vidéo ديالي كنطلب التشجيعات ديالكم والدعم ديالكم باش تكبر عائلتنا ان شاء الله يا ربي، وال partage ديال هاد la vidéo مع الاهل والاصدقاء والاحباب. وكنشكركم بزاف بزاف على المشاهدة وعلى الدعم ديالكم واللي يخطيكم عليا، وبكم قناتي عاد القدام ان شاء الله يا ربي. نخليكم مع البقية ديال الفيديو كيف ما كتشوفوا معايا. شوفوا هاد اللوين كيفاش طلع مخيط بالابيض، طلع يا سلام. كميمه الزوق المعلم كيف ما كتشوفوا معنا، والسفيفه. شوفوا معايا هاد التكشطه، بالطبع راه هما هادو تليجه مبره مخيطه بالاميره كيف ما كتشوفوا. وكتبقى الخياطة ديال الاميرة هي السيدات ديال الخياطات بصراحة الله ما كديموضاش. شوفوا معايا هنايا طلع زوين هاد القفيطن، انا شخصيا عجبني، جا زوين وانيق في اللبسه ديالو، جا هماوي. كنتمنى نتوما الى الاعجاب ديالكم. هنا مدخلين يعني السفيفه، مدخلين زواق المعلم ومنبت. الاذواق كتختلف، كل واحد وشنو تيعجبو يلبس. كاين اللي كتعجبو غير السفيفه بوحدها، كاين اللي كيعجبو السفيفه وتنبات، كاين اللي كيعجبو طرز وتنبات. حنا كنحطوا لكم تشكيلات متنوعين باش كنرضيو بهم الاذواق. شوفوا هاد التكشطه عندنا هنا في ال orange اللي جات زويونه فيها الطرز ومنبته خفيفة على حسب. كاين اللي كيبغي ينبت، كاين اللي ما يبغيش ينبت، كاين اللي كيبغي الطرز يخليه، كاين اللي كيبغي يخليه غير السفيفه بوحدها على حسب. كاين اللي كيبغي تكشطه خفيفة، كاين اللي كيبغي تكشيطه يعني عامرة. شوفوا معايا هذا الموديل، هاد القفيطنات كيفاش جا، يا سلام يا سلام، جا غاية في الروعة. مدخلين فيه الثوب ديال سميتو جوهره، عفوا ديال الثليجه مبره كيف ما كتشوفوا معايا كيفاش جا. مدخلينها له يعني في الكمام، ومدخلين له حتى في الجلايه لتحت كيف ما كتشوفوا معايا، يعني مخدومة باتقان. شوفوا كيفاش جا. كاين اللي كيعرف يلعب التويبات، يعني هذا شخصيا انا عجبني، جا زوين زوين بزاف. كنتمنى نتوما ينال الاعجاب ديالكم. هادو قفيطنات كيف ما كتشوفوا معايا، يعني بالماكينه بالطرز كيف ما كتشوفوا، الطرز ديال الماكينة، اللون في اللون، جاو فنين. هادو للاعياد للمناسبات، هادو التكشطات ديال الحضور كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى هاد التشكيلة اللي حطيت لكم اليوم تنال الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم حتى لهنا اللي كيشوف la vidéo ديالي شكرا لك بزاف بزاف على المشاهدة وعلى الدعم ديالك والله يخطيك، وكنشكركم بزاف بزاف، وكنطلب التشجيعات ديالكم باش دائما دائما نبقى نحط لكم الجديد. وكنشكركم ونخليكم مع البقية ديال الفيديو وفرجه ممتعة والله يخطيكم عليا.